نشير إلى الخبر العاجل. مراسلة التلفزيون العربي تؤكد أن صفارات الإنذار تدوي مجددا في كريات شمونة و7 بلدات أخرى في إصبع الجليل، وذلك بعد استشهاد 3 مدنيين في بنت جبيل بجنوب لبنان. نشاهد هذه الصور للقصف الإسرائيلي الذي سقط فيه 3 مدنيين في بنت جبيل. مراسلة التلفزيون العربي أيضا كانت أشارت أن صفارات الإنذار كانت تدوي ليس فقط في كريات شمونة لكن أيضا في مرجليوت والمنارة بإصبع الجليل. ومن جهة أخرى أشارت أيضا مراسلة التلفزيون العربي إلى قصف مدفعي إسرائيلي على بلدة دير ممياس جنوبي لبنان.